ومثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تكن مثقلة لا تدع لا يحمل من شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يستغفرون بالبيت وأقاموا الصلاة ومن أقام الصلاة ومن تزكى وأقام الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير ما يقبل الأعمى والنذير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الأرض ما يقبل الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما تنفق من الصدور إلى أن إلا في الناس ولا في الحكمة ونذيرا وإن من أمة إلا فلا فيها نذير وإن من أمة إلا فلا فيها نذير وإن تكفروا فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وقدر مختلفا ألوانها وغراب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانها كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور يؤتيهم أجورهم يزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب والحق مصدقا لما بين يديه من الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله له الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباس فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أخلنا دار مقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يسعر إليهم ولا يخفف عنهم عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يختلفون فيها ربنا أخذنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيمن تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله خلق السماوات والأرض وليم بذات الصدور والذي جعلكم خلائق في الأرض ومن كفر فلا كفر ولا يزيد الكافر إن الله عالم غيب السماوات والأرض وليم بذات الصدور والذي جعلكم خلائق في الأرض ومن كفر فلا يزيد فمن كفر فعليه كفر ولا يزيد الكافر كفر من درب إلا مقتا ولا يزيد الكافر كفر إلا نصارى قل عليكم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا إلا تنفسكم في السماوات أماتنا كتابا فهم على بينة بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا الله لا يمسك السماوات والأرض أن تزولا وإن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إن الله كان غفورا رحيما إن الله غفور رحيم إنه كان عليما غفورا واقسموا بالله جهد أيمانهم جاء نذير لا يكونن لهم إحسان الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فللفاعل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم ينظروا في الأرض ينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليفسدهم من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يأخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا سدا فأغطيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما كتبوا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأشركنا بثالث فقالوا إنا عليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم فإن أنتم لمرجومون فلا يمسنا من عذاب أليم
عليهم قالوا طائركم معكم إن شكرتم ولأنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما يسمعون ويتلون من ناقم الله سرية في الفلك المشكون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا طريق لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات الله كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعمهم بالله إن شاء الله وأطعموا إن أنتم إلا في ضلال كبير ويقولون متاع وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعل كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القرية عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون لولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يستنكرون وزخرفا وإن كل ذلك مما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قريب